مالك باشي راهو ضيف سهرة أهاليل. مرحبا بك مالك. الزول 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 في اللون. الزول في اللون. مرحبا بك في أهاليل مجيد. صحيت. في زيري مدفل الليل استفتي من قش بحيل ينزد الزول حملات سقول ويتصدني ستي زيري وقلر والناس تمسن تيري دويدنا غسرين حرزة غملا غبرين. مرحبا بك مالك. هادو هما الفنانين اللي رايحين نقضوا معاهم سهرة اليوم. شفتوا بلاطو رائع ونخلوا مباشرة المجال للغناء والجوق الموسيقي، خاطر هنا جيتوا باش تغنيو ما كاش وين تهربوا، وحتى انتوما اللي راكم تشوفوا فينا ما كاش اليوم وين تهربوا، قاعدين معنا إلى نهاية الحصة. وين الهرباوين مع مجيد ومالك باشي. بركة دارت جرحي طارت على الليت، وحتى من قلب الإنسان تحول ورجع قطران، دنيا رجعت طوفان جنت وخليت. يا روس العبيد نغار حبيت، دنيا تشطان مشاكل وحسان. لو نندك ما تدوى سبزاي مرضان سبحتي بيت القهوة. الدنيا راحت تخلص ما بالقل فيها لاباس، كل مرة كيتسرس لا بلدو عندو مقياس. بلان كل وايض بلان كل وايض بلان كرسنا غير الزدوى. يا وين الهرباوين وين الهرباوين وين الهرباوين، قول لي قول لي يا مسكين. زويت شكيت يا بكيت شكيت يا زويت رويت يا بكيت شكيت. يا لا لا يا لا لا يا لا لا الوساتين نقول جران فلانين سويت رويت فلاوانا تولاوين شوفتي تمراتين كما يما سبوسين سويت رويت. ما بقى في الدنيا امان، الهضرة والحساد شجاع رجع شبان عيشت شو ما قال سمع غير قال وقال، قدحوا الحمل الانسان يرجعوا دم الاخوان الحياة خو. سكرت سيويني وراقي حس مداس ووالك لا يقين. الراجل راح تهرس ونقول لي بقتي نغرس باغي ماشي وينعس والوقت راح تكربس. فرحة ديالي واس مسكر نغرتيتي، فرحة ديالي واس مسكر نغرتيتي. يا وين الهرب شويت يابا بكيت يابا. يا لا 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 أجنة وخلايا يعطيكم الصحة. تحية لماجد حاج إبراهيم ومالك باشير. يعطيكم الصحة. أغنية vraiment رائعة وغنيتوها كيما لازم. هاك وهاك. عجبتكم؟ مليحة. عجبتك أنت مالك؟ bien sûr. تحية للأوركستر وتحية لفؤاد وعادل بالبرامل هذوك تاعكم، ما على باليش منين جبتوهم، وتحية للمايسترو أمين دحان. برافو أمين. الأغنية شابة بزاف نعرفوها، هي تاع الفنان الجزائري اللي نحبوه كامل إيدير زويت رويت، واللي كان عاودها كذلك خالد وغناها في ثنائي وين الهربة وين. وين الهربة؟ كيفاش خدمتوا كيف كيف؟ كيفاش كان التعامل بيناتكم؟ bien bien. bien c'est on a improvisé. voilà. تسمى هو شافني انا شفتو ودخلنا voilà. ماجد، انت خالد ما فهمتش خاطر